part time هذا ليش ما يرسل لك شغل انا سوشا ما فيجي هذا هو فريجي يا حبيبي جيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلا يا حبيبي هذا كله مايرو شغل نوم كله اس بي حبيبي هلا حبيبي ليش مايرو شغل يا سعيد هذا ما في فلوس اس بي ما في فلوس فلوس يجي حبيبي ليش مايرو شغل فلوس انت ليش مايرو شغل انت قبل امس ما في رو اليوم ما في رو ليش ما في رو شغل حبيبي ليش خلي بالي هذا انا فرس في نوم كله يلا حبيبي يا ماينو يا حبيبي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هلا الحمد لله كيف انت الحمد لله حبيبي ليش ما يرسل ما يجي راتب كيف شغل لازم راتب اول يا حبيبي انا اقول لك اسبوع زي يجي راتب كل نفر يجي اسبوع زي راتب اسبوع انت ليش ما اول ايش يرسل كلام اول كلام يجي راتب بعدين شهر خلاص ما يجي راتب ثاني كلام يا حبيبي حق جهاز مشكلة الحين حق جهاز ليش مشكلة واحد اسبوع يا حبيبي يجي راتب يلا يا حميد هلا يا حميد حبيبي السلام عليكم مدير وعليكم السلام يا حبيبي شلونك زين اس بي نوم ما في رسول نوم والله برا شغل انت ما في برا شغل هذا ليش ابغى ما يبغى شركه شغل ايوه شو ابغى ما يجي راتب برا كيف شغل هذا حبيبي انا اسكلم اسبوع زي يجي راتب كل نفر اسبوع زي يجي راتب انت كلام هذا كل يوم كلام هذا ان شاء الله يجي بكره ان شاء الله يجي بكره ليش يا ما حبيبي الحين هذا الشركه كل جهاز مشكله ما يجي راتب معلوم حبيبي لا تغير এর আগে সপ্তাহে কইছে যে বেতন দিমু এই সপ্তাহে কইছে বেতন দিমু বেতনের কোনো খবর নাই কাম মাস শেষ হয়ে যায় পরে আর কাম দেওয়া হয় না কাম দে না اسكلم هو نمبر كلام هذا ما في فلوس هذا ما يجي راتب هذا على طول يا حبيبي انا اسكلم انا اقول لك اسبوع زي يجي راتب كل نفر اس بي ما يرسل امسرو ما في رسول قبل امس ما في رسول يا حبيبي اس بي حركه انا رو ما ما في رسول انا في اكجيت انا رو اكجيت يلا جيبها كما يلا جيبها كما يا حبيبي اس بي ما فيها كما يلا حبيبي جيبها كما يلا انت كلام هذا كل يوم يلا البس ملابس راحت شغل يا حبيبي ان شاء الله اسبوع زي يجي الشغل يلا يلا يا حبيبي ما في قرقر يا سعيد يا سعيد ما في يلا انت ما في يا مك ما في هذا نفر وين هذا نمبر هذا بارت هذا اس بارت تايم ليش ما يرسل ايش اكل هو نمبر هذا اسمه- ما فلوس انت ما في راتب ليش لو بارت تايم هذا ليش ما يرسل لك شغل انا سوشا ما فيجي هذا هو فريجي انت سوشا يا حبيبي جيبها كما يلا يا ماينون انت بس شغل ولا لا আয় ما বাবা في رسول هذا بكره আইয়া বুকরারো خلاص اليوم ما في مشكله আমি যা যাই বুকরারো اوكي يلا